عليت رجم تعليت بجنوبيه مشوهق ما رقاها الا السراحيني من الضحى لان جات الشمس عصرية وانا على منسبه واتعبت رجليني صار على هاجس اللي بخافيه اللي من اليوم يسند بي وينحيني. وعقب اعتليت المشوهق في علوية تقول ياخذ عن الخاطر ويعطيني اسباب شكوى رفيج حرقت فيه اللي من الولف تشعه المزايين حيل الهق واللي جاتنا عمادية عن وجه الشكوى من بمتخليني بشرفنا واستلم دعواي حالية ما والهفق ولذخر شي بيديني راس باللي تقادح نار بوجيه وزنة بلوفه على وزن البليتيني جايب اليد استله وانت تبنية سني تفجر تحت هوبه براكيني والينصر محزوم من جرهة دانية صرم بردين تزاد أحلى الصواوين رفارفة سنها الأقواس مزوية من دقبته سر القلب والعين اللي يبدا لازمي ما في ماوية أعطيه بالنار لان يقوم يعطيني ولينزعج والخطوط تقول مطوية أسبق من الهيج أهيج عيار 50 شاصا شهابه مع الأرض الخلوية ذي بني حاول على غرتها للضين يمشي من المردمة لمالت الفية ويكف ضلعانها بين الصلتين يجنب وحط له ما يجي صار وشوية وخلى اليلوف يجيانه على يميني ولينحر الخط قدمه حنوت الحية خلى الفريدة تجي بين الحجاجين خله يشرج على وجهه ومنويه ويطلق راي العبادل والقرافيني ويفهق مباني فهيدات وخليفيه بيوت مشمخا مثل الضلاعين دار خذوها مشع ما هي بجدية ما جت ملا على مشع الذراعين يا شيبان لجت حزة الهيه لجل مناحز او ضرب بالمراتين موسعة بالجنة حد العتيبية وجيها الاجناب مثل ضلع مرسيني او موسعة بالجنة حد العتيبية بيجي وجيها الاجناب مثل الضلع مرسيني سلة عرب من قديم ونارهم حيه ريف المعادي سم المعادي وريف الموالين متيهد في الخطر ملحا جنوبية ترعابها من شثير الياذ قنيني وليا غزاهم عزيد جر مرسية دون العدايل يهدون الفراعين ملحق فارس على صفران صويتية مضرب شلفاه موجود لها الحيني ملحق فارس على صفران صويتية مضرب شلفاه موجود لها الحيني وليستند مع صيل وجاك كبرية بجع في الجيب قدم الليل يمسيني على قصد الركية جال ينحيه انشد ونشد وندوبي على هويني واطرف بدو عندهم شرعا صباحية نشدت عن ناصر بن هلال هو ويني هذه تراها مرابيه وحرويه مربل ذوده وينزلها له سنين يلقاه عند المغاتير السهويه وضح سوات المزون وطبعها زيني اللي قال يا مرحبا واقلط يلا حي كلمة هلا من طليز الوجه تجريني قرب دلالة من الرسلان شامية النار انحطبها سمر جبل بعاريني عقب البحر وشات نجوف صينية جلس سوالف عناوين ومعاويني ناصر العلم ملحوف مزولية دعواك واضحة ولم تقصيني ربعات فكري تبدع والحقيقية بين لي العلم واخذ الراي هالحين نبى نعرف النجيضة زين والنية واللي عرفنا عزلنا المعنى الطيني بوهتني بالوسوم المشبهانية وخاف من رمعة تخطي وتعميني ماني برايح على اذكار انت هوية ولا لحطك على متني اتباريني جايك على موتري ما هو بعارية انا مشضحة والديار ندلها زيني وباك لا قلت لي هذه وهذه اللي انا عربها لا توصيني سلامت.